واش la famille حبان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعلى احسن الاحوال. معكم شو بايكر dans une nouvelle vidéo. حبان، اليوم ان شاء الله خريجة samedi soir، samedi soir حلال. المهم خريجة ان شاء الله اليوم السبت. الى الحساد تبعوني يتبعوني. Hello, good. يلا راه تعطلنا. صونيتي عاد مازال ما تغديت. ويلا هيا بينا هيا بينا. انا كنغوت عليهم باش يجيو في الوقت، اصدق انا جاي معطل. قول لهم ايمان اللي عطلات. لا ماشي مشكل، حيدي بيكي. فراسكم هذا اول ride عندي مع ايمان، عمرنا رايديش انا وياها، عمرك شاب. المهم بالنسبة للفيديو اللي فات قلت لكم انا غنهضر لكم على الياماكس، على شي حوايج فيها. بالنسبة للياماكس دوزت بها مده ديال العام، كانوا فيها صراحة شي حوايج اللي هو en général موتور تبارك الله زوين، الا تهلا شي فيه كيتهلا فيك، ولكن فيه ديال des défauts اللي هما ماشي الصراحة des défauts، mais ما غاديش يرتاح معاهم اي واحد. Les défauts الخايبين الصراحة اللي لقيت في الياماكس هي la consommation. ال consommation طالعه بزاف par rapport الموتور. الموتور هو غير 400 وكي consommer تقريبا واحد بعض المرات كيوصل ليه حتى 4 ونص 5، لحقاش المشكل اللي في الياماكس هو ان les rapports ديالو كيتقاداو دغيا، donc فاش كيتقاداو دغيا دغيا كي consommer، يعني شي بحال طلع شي les rapports ديالو بزاف، donc كي consommer بزاف. هذا هو المشكل صراحة ديال الياماكس في هذه القضية هذه. بزاف الناس كيهضروا على القضية ديال ال pièces، الصراحة انا ما جاتنيش شي مشكل ديال ال pièces. Certes كان عندي مشكل صراحة في فاش كنت باغي ناخذ البلاطو لقيت معاه مشكل، mais en général ال pièces ديالو كاين، يعني surtout les modèles الجداد ال pièces ديالو كاين، يعني ما تلقاش معاه مشكل. فين هي؟ الطريق ثاني مرة كنصور لكم فيها فيديو حبان. اما en général من الحوايج الاخرين اللي كاينين في ياماكس مزيان، هو انا كنت قلت في واحد l'interview كانوا دايرها معايا بايكر بويما على اساس انني ما كنثيقش فيه، وبزاف الناس فهموها غلط، قال لك لا راه c'est normal راه موتور chinois، راه فهمتي زعما انت ما كتثيقش في الموتور chinois. Non ماشي ما كنثيقش في الموتور chinois، mais plutôt ان انا ما كنشوفش راسي مثلا غادي نضرب واحد 200 كيلومتر ولا 300 كيلومتر تشوفوا بداك الموتور، لحقاش لا من ناحية ال consommation ديالو اللي طالعه، يعني بعدا راه كان غيكونسرنيو à l'époque. المهم مش كنقول à l'époque، ولكن راه دابا راه باقي القضية مقصحه في الفلوس شوية الصراحة. Mais المهم en général كان غادي ياكل لي بزاف، كنت ضربت به الطريق بزاف صراحة. ما ديرش عليه حبان، راني ما مركزش مزيان الصراحة. دابا راه البال مع ايمان ما عرفتش فين هي، والموتور ما بغيتوش يسخن ليا حقاش دابا دايزين وسط المدينة، donc كاين بزاف ديال الحوايج الصراحة اللي مبلبليني، donc c'est pour ça. ها كتسمع والو؟ نور داير هاد المطر هادو تبارك الله. المهم قلال شوية في السوق، ولكن كيقولوا عليهم زوينين الصراحة في الماكينة ديالهم وفي la marche ديالهم. كنجريو غير شوية حنا ماشي بزاف. لنا الموتور كاع. حنايا كنخليه في vitesse، باقا ما حافظش ليه les vitesses ديالو، داكشي علاش كيبقى كيسكت ليا. بعض المرات كنخليه في vitesse ات اللي طالعين quatrième، cinquième. عند الرويضه كتزلق. واو، واه، طريق عامر فاك. اما الطريق هنا ما خصهاش تكون عامرة الصراحه. ايمانوش دير شوية ديال الزيكزاك، الزيكزاكو في الطريق. قول لي حبان واش تبغيو فيديوهات بحال هكا اللي ما يكونش فيهم تقطع بزاف، ولا تبغيو فيديوهات اللي نبقى نقطع فيهم بزاف، يعني الوقيته اللي ما كنهضرش نخلي نحيدهم. قول لي في les commentaires، بغيت نعرف باش نعرف اين فيديوهات اللي كيعجبوكم بالضبط، ونحاول نبدا ندير لكم هاد الفيديوهات هادو. مسكينه قالت لي الرادار. يا ربي كون ما تعطلتش على الدراري، حقاش normalement انا اللي كنقول لهم ما تعطلوش. انا اللي معطل عليهم ما جاتش. انا صراحة راه جيت في الوقت، غير تعطلت واحد شوية كيكة مع ايمان، داكشي علاش. ايمانوس، comment ça va؟ Venez. Ah oui, ça va. Hello. واش على الضو؟ الله يعطيك العذاب. ها هو شي الضو كتسمع الهضرة. Bon chien، bon toutou. خلونا ندوزو، الله يرحم لك الوالدين. دوز دوز اصاحبي دوز. كاين normalement خصنا الدراري يكونوا هنايا. كالعادة ما كاين حد. الله، واش جينا بكري ولا؟ فين هو الكلاكسون؟ فين هو؟ شنو باغي دير؟ شوف هادشي كتصور؟ طافية، مكتوب والو في l'écran. لا، ثلاثة كت record. كت recorder، OK. انت غتشوف وجهي.